صباح الخير، معاكم مها علي. النهارده باذن الله هنعمل الكريم كراميل. طلبتوه مني كتير. الكريم كراميل لازم يبقى كريمي، من اسمه لازم يتحط في البق ويدوب في البق، ما ينفعش نستخدم فيه سنانا. كمان كميه الكراميل لازم تكون متناسبه، ويبقى فيه الصوص اللي انتوا شايفينه ده، ويبقى الطعم كده مش ناقصه حاجه. طريقتي مختلفه عن الطريقه المتعارف عليها عموما، ممكن اول مره تشوفوها، بس هي خبره سنين الحمد لله. شوفوا الطريقه ونقول بسم الله. اول حاجه هنعملها هي الكراميل، والنهارده هقول لكم المقادير لكل كوب حليب عشان اسهل عليكم ان شاء الله العمل، ما يبقاش الموضوع صعب. فانا الكراميل لكل كوب حليب هستعمل معلقتين كبار من السكر. لو حابين صوص الكراميل يبقى زياده شويه ممكن تخلوهم معلقتين ونص كبار من السكر لكل كوب من الحليب اللي هنستعمله. حطيت كمية السكر اللي تناسب عدد أكواب الحليب اللي هعملها إن شاء الله، وبعدين هحتاج إن أنا أحط معلقتين كبار ل3 معالق من المية. ليه بقى؟ علشان المية دي هتسهل علينا عملية الكرملة. في ناس عندها مشكلة كبيرة في موضوع الكراميل ده، والموضوع بسيط. يعني احنا لو ضفنا معلقتين المية دول هيمنع السكر إنه يتحرق مننا، وخصوصا للمبتدئين. هسيبه على نار هادية خالص لحد ما يدوب تماما. هتلاقوا طلع فقاعات كده، والفقاعات بتبقى كبيرة. مش هقلب خالص بأي معلقة، ملوش لازمة التقليب. كل اللي هعمله ان انا احاول بس ان انا اجيب اللي على الاطراف ده وادخله بان انا الف المقلاية زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا المقلاية يفضل ان يكون لونها فاتح علشان اقدر اظبط درجة الكراميل اللي انا هوصل لها. المقلاية لما بتبقى تيفال او لونها غامق الواحد ممكن يتخدع وما يعرفش ايه الدرجة اللي هوقف عندها، فيبقى افتح من اللازم او يطلع لا قدر الله محروق واغمق من اللازم، وساعتها بيمرر. اعرف ازاي ان الكراميل بقى جاهز؟ اولا بلاقيه بدأ يطلع فقاعات صغيرة مش فقاعات كبيرة. الحاجة التانية هي اللون، لازم يوصل عندي للون الكهرماني اللي انتوا شايفينه ده. عارفين لون الكهرمان؟ اللي هو مش الذهبي، الاغمق من الذهبي، اللي هو البني الفاتح خالص، وما يكونش فيه اي حبيبات سكر باقي. اهم حاجه تكونوا محضرين الكوبايات او الاطباق اللي هتحطوا فيها على طول، لانه ما بياخدش وقت، بينشف بسرعه. انا محتاجه الحق اصبه وكمان اوزعه في الاطباق زي ما انتوا شايفين كده على الجناب. والخطوه دي مهمه جدا، خلوا بالكم منها، لازم تعملوها حتى لو القالب كبير، لان الخطوه دي بتسهل خروج قالب الكريم كراميل بعد كده. غير ان هي بتدي تدريجه في اللون، الكراميل من فوق غامق وبينزل على فاتح، فبتدي كمان شكل رائع. مليت كل القوالب ووزعت كويس قوي في الجناب، واستخدمت كمان فناجيل الشاي بتبقى حلوه قوي، وهسيبهم بقى على جنب يبردوا خالص لحد ما نعمل الكريم كراميل. هجيب الخلاط واحط فيه الحليب، مش هسخن الحليب ولا اي حاجه ولا هدفيه، انا هعمله كده على البارد زي ما هو. ولكل كوبايه هضيف معلقتين كبار من الحليب المجفف او اللبن البودره. ولكل كوبايه حليب برضو هستعمل من السكر معلقتين كبار، واللي يحب يبقى السكر قليل يقلل عن كده، ممكن يضيف معلقة ونص أو معلقة واحدة كبيرة، ده يعني حسب الذوق. لو ما عندكوش مشكلة في السكر معلقتين كبار بيبقى مظبوط. هنضيف كمان معلقتين كبار من القشطة، سواء القشطة البلدي أو القشطة الجاهزة المعلبة دي المتوفر عندكم. أنا للأسف الكاميرا كانت مقفولة وأنا بضيفهم، بس تداركت الموقف الحمد لله. وطبعا حسب عدد كوبايات الحليب بضاعف عدد معالق القشطة. اعتقد دلوقتي الصورة بدأت توضح وبدأتوا تفهموا ليه انا سميته كريم كراميل المعلقتين. هنضيف بيضتين لكل كوب من الحليب، ومهم عندي ان البيض يكون بدرجة حرارة الغرفة وما يكونش بارد من التلاجة. طيب لو انا ما عنديش حليب مجفف او ما عنديش قشطة، ما اعملش الكريم كراميل؟ لا طبعا هنعمله، بس كل كوبايتين حليب هضيف عليهم 4 بيضات وهزود بيضة. يعني كوبايتين الحليب بدل ما يبقى عليهم 4 بيضات يبقى عليهم 5 بيضات. النتيجة هتطلع مختلفة شوية، بس هتبقى بديل كويس قوي للي حابب يتصرف ويعمله بالمكونات المتوفرة عنده. ما تزودوش بيض اكتر من كده لانه هيطلع معاكم مجلد ومش كريمي زي ما احنا اتفقنا، مش هتبقى النتيجة اللي احنا عايزينها. لكل كوب من الحليب هضيف نص معلقة صغيرة من الفانيليا، وممكن تنوعوا من الفانيليا البودرة والفانيليا السائلة. هاخد بقى الخليط ده واضربه في الخلاط. وخلي بالنا بالنسبة للبيض، انا مش بحط البيض كله مرة واحدة، انا كل بيضتين بحطهم واضرب شوية وبعدين اضيف البيضتين اللي بعدهم وهكذا. ما ننساش كمان نضيف نص معلقة صغيرة من الملح، ودي مهمة هنا لانها بتعادل كمية السكر اللي احنا حاطينها. بعد ما ضربت الخليط انا مش هبالغ في الضرب، مجرد ان هو يتخلط خلاص تمام عندي. هلاقي فيه رغوة على السطح، التقليب للرغوة دي هيضيعها لان هي عبارة عن فقاعات من الهواء. على قد ما نقلب بقى اختفت تماما الفقاعات دي، تمام ما اختفتش، ما يقلقنيش خالص، لاني هسيب الخليط ده على جنب لحد ما احضر القوالب بتاعتي. شايفين التقليب عمل ايه؟ بصوا
بدأت تتلاشى خالص، والباقي ده هيروح لوحده بالخطوات اللي هنعملها بعد كده هاقول لكم إزاي. أول طريقة هاوريها لكم هي إزاي نسويه في الفرن. هاجيب صينية كبيرة وأحط فيها القوالب بعد ما يكون طبعًا الكراميل نشف تمامًا وبقى عامل زي الإزاز كده، يعني ما فيش فيه أي سيولة. الكريم كراميل بُصّوا الفقاعات اللي قُلت لكم عليها اختفت خالص، ما بقتش موجودة يعني تقريبًا. الخطوة اللي جاية دي بقى مهمة، إن إحنا هنحتاج مصفى تكون فتحاتها ضيّقة، ما تكونش المصفى الواسعة، وهنحط السائل في القوالب عن طريق المصفى دي. الخطوة دي هتقضي على أي فقاعات لسه باقية، وكمان هتضمن إن الكريم كراميل يطلع ناعم جدًا وما فيهوش أي تكتلات. مهم أوي إن إحنا نجيب ورق فويل ونقطعه مربعات ونغطي بيه كل فنجان أو كل قالب، عشان بس نحمي وش الكريم كراميل إنه ييجي عليه أي مَيّة ممكن تبوظه. غطينا القوالب اللي عندنا كلها. في خطوة مهمة إن أنا لازم أعمل فتحتين بالسكينة في كل غطا، ونبدأ نملى الصينية بمية سخنة، وخلوا بالكم إن مستوى المية ما يزيدش عن تقريبا نص الصينية اللي احنا حاطين فيها القوالب. بكون مسخنة الفرن كأني بعمل كيكة بالظبط من قبلها، علشان لازم يدخل على فرن سخن. هحطه على الرف اللي في النص على درجة حرارة 170. جزء تاني حطيته في صينية الكريم كراميل وهسويه على النار من فوق، مش هدخله الفرن. وهعمل نفس الخطوات، لازم برضو اغطيه بالفويل كويس قوي، وهنعمل فتحات في الغطا زي ما عملنا بالظبط في القوالب الصغيرة. وهحطه برضو في صينية صغيرة مدورة، وهحط فيها مية سخنة، وهنسويه على نار هادية خالص خالص. بتاعة البوتاجاز من فوق لازم تبقى أقل حاجة. طيب تعالوا نشوف القوالب بقى أخدت قد إيه في الفرن. هي أخدت معايا ساعة تقريبا، وحسب الفرن عندكم خلي بالكم، يعني ممكن من 45 دقيقة لساعة. بعد 45 دقيقة نعمل تشيك كده نشوف. لازم ألاقي الأطراف أو الجزء اللي قريب من الأطراف ده مسك، والجزء اللي في النص هنلاقيه بيتهز شوية، معنى كده إن هي استوت. يعني مش لازم الجزء اللي في النص نلاقيه مسك تماما. بسيبها تبرد خالص بره في درجة حرارة الغرفة. بعد كده بدخلها التلاجة، وبتقعد في التلاجة من 4 ل6 ساعات، وفي التلاجة هتمسك كويس وكله هيبقى تمام. أنا بعمل الكريم كراميل من بالليل وبطلعه الصبح عشان يبقى ظبط معايا، والصوص الجامد اللي انتوا شايفينه ده. نقول كده بسم الله. أحلى لحظة في الكريم كراميل هي اللحظة دي، ما شاء الله شكله لذيذ وطعمه ألذ ألذ ألذ. طيب اللي سويناه على النار من فوق بمجرد ان خلص معايا، اخد معايا تقريبا برضو من ساعة الا ربع لساعة. وبشيل الفويل كده بتأكد ان هو تمام ولا لسه. هوريكم ازاي بقى تمام عشان الناس اللي مش عارفة. خلي بالكم الفويل لما بنشيله ممكن نلاقي فيه مية، لازم ننشفه كويس قبل ما نغطيه تاني وندخله التلاجة. بصوا سطحه بيبقى عامل ازاي، لازال فيه هزة في النص بسيطة. ما تقولوش لا ده لسه ني وتسيبوه اكتر من كده، لا هو كده تمام لسه هيدخل التلاجة. وكل ما يقعد في التلاجة اكتر هيطلع متماسك اكتر وطعمه احلى. بصوا كل اللي بياكلوه من ايدي الحمد لله بيعجبهم جدا طعمه وملمسه في البق. جربوه بطريقتي ان شاء الله هيعجبكم. طريقة سهلة قوي قوي، خلصت بسرعة جدا، وما فيهاش بقى غلبة ولا تسخين. عايزين تعملوه في الفرن تمام، عايزين تعملوه على البوتاجاز تمام. قولوا لي ايه رأيكم بقى في وصفة النهاردة وتعليقاتكم الجميلة. ما تنسوش بقى اللايك الحلوة بتاعتكم وشير لكل اصحابكم واحبابكم، واشوفكم الوصفة الجاية ان شاء الله.